بسم الله الرحمن الرحيم كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بسنته ليوم الدين. وبعد، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف وأشهدوا ذوي عدل منكم وأقيموا الشهادة لله ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. سورة الطلاق سورة مدنية. بدأ الله تبارك وتعالى هذه السورة بتوجيه أولا الخطاب إلى النبي صلوات الله والسلام عليه، قيل هذا لتشريف الخطاب، ثم أتى الله تبارك وتعالى بالأحكام. قال يا أيها النبي، خطاب من الله تبارك وتعالى لنبيه صلى الله عليه وسلم ليرتب عليه بعد ذلك هذه الأحكام، والمقصود ليس هو النبي صلوات الله والسلام عليه، وإنما المقصود هذا خطاب للأمة لأهل الإيمان ليلتزموا أحكام الله تبارك وتعالى في الطلاق. قال يا أيها النبي، ثم قال جل وعلا إذا طلقتم النساء. الخطاب لجميع الأمة. الطلاق والسراح والفراق بمعنى، والطلاق لفظ صريح في هذا الأمر، وهو يعني مفارقة الرجل لزوجته. قال جل وعلا فطلقوهن لعدتهن. إذا طلقتم أنفذتم أو أردتم إيقاع الطلاق فطلقوهن لعدتهن لبداية العدة، والعدة هي المدة المقررة التي شرع الله تبارك وتعالى محددة لتكون فترة. في الطلاق الرجعي يستطيع الرجل أن يرجع زوجته إليه إذا شاء بدون عقد جديد وبدون مهر جديد، وإنما فقط بالإشهاد. وإذا كانت المرأة طلاقها طلاقا بائنا فإن هذه الفترة تكون فترة لا تتزوج فيها المرأة برجل آخر. وقول الله لعدتهن، يقول ابن عباس في قبل عدتهن، وقد جاء في حديث الصحيحين حديث ابن عمر رضي الله تعالى عنهما أنه طلق امرأة، يقول طلقت امرأتي حائضا، فذكر ذلك عمر للنبي صلوات الله والسلام عليه، فغضب النبي وقال لعمر، قال له مره فليراجعها ثم لتطهر ثم تحيض ثم تطهر، ثم قال النبي فتلك العدة، يعني فإن شاء طلقها وإن شاء أمسكها، فتلك العدة التي أمر الله أن تطلق لها النساء. فتلك العدة التي أمر الله أن تطلق لها النساء أن يكون الطلاق في طهر، يعني لم يمس الرجل زوجته فيه، وذلك ليكون حساب العدة حسابا صحيحا، فإنه إن طلقها وهي حائض فإن العدة تطول بها، يصبح عليها هذا الحيض لا يحتسب من العدة، وإنما ستكون بداية العدة من الطهر الذي بعد الحيض، وتنتظر 3 أقراء بعد ذلك فتطول عليها يعني العدة.
هذه واحدة. أما إذا كانت في طهر مسها فيه فإنه بعد ذلك لا يدرى هل ستكون العدة بالأقراء أم بالحمل، ربما تحمل في هذا فيكون بعد ذلك حسبان العدة بالحمل. فحتى يكون الأمر معلوما ينبغي بل يجب أن يكون بداية الطلاق في طهر لم يمس الرجل زوجته فيه ليحسب هذا الطهر وتحسب بداية العدة من هنا. فطلقوهن لعدتهن. ثم قال جل وعلا وأحصوا العدة. الإحصاء العد، يعني عدوا، لا بد من عد هذا وأمر، لأن هذا حد من حدود الله تبارك وتعالى وحكم من أحكامه. والعدة تختلف باختلاف حال المرأة، فإن كانت حاملا فإن عدتها هو وضع الحمل، وسيأتي في قول الله تبارك وتعالى وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن. وإن كانت ممن تحيض فعدتها من بداية الطهر الذي لم يمسها فيه وثلاثة أقراء، كما قال جل وعلا والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء، آية البقرة، وثلاثة قروء 3 دورات شهرية، طهر وحيض ثم طهر وحيض ثم طهر وحيض. فإذا شرعت في الطهر الرابع يكون انتهت العدة. هذه 3 قروء، وهذه المرأة التي من شأنها أن تحيض. أما إن كانت المرأة ممن لا تحيض، إما بعد أن بلغت السن التي تسمى بسن اليأس وانقطاع يعني الحيض، أو كانت صغيرة لم تحض بعد، فهذه عدتها 3 أشهر، كما قال تبارك وتعالى واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن 3 أشهر واللائي لم يحضن، أي كذلك عدتهن يعني 3 أشهر. فقول الله تبارك وتعالى وأحصوا العدة بالنسبة إلى هذه الأقراء لا بد من إحصائها وعدها أنها بدأت في هذا الطهر ليكون نهايتها في الطهر الرابع. واتقوا الله ربكم، خافوا، أمر هنا بتقوى الله تبارك وتعالى ومخافته. هذا بالنسبة للزوجين، بالنسبة للرجل وبالنسبة للمرأة، فكل عليه أحكام. فالرجل يجب أن يتقي الله تبارك وتعالى فيضع الطلاق في وضعه المناسب وفي وقته المناسب، والمرأة كذلك تتقي الله تبارك وتعالى في ألا تكتم شيئا خلقه الله تبارك وتعالى في يعني رحمها، وتلتزم الأحكام التي يعني ألزمها الله تبارك وتعالى في شأن الطلاق. واتقوا الله ربكم، خافوا. وتقوى الله تبارك وتعالى إنما هي بخوف عقوبته، ولا يكون الإنسان متقي لله تبارك وتعالى إلا إذا راقب وخاف وعلم أنه يراه فآمن به واتبع الأمر الذي يأمره به وانتهى عن النهي الذي ينهاه عنه سبحانه وتعالى. ثم قال جل وعلا لا تخرجوهن من بيوتهن، أي هذه فترة العدة لا يحل للرجل المطلق لزوجته أن يخرجها من بيتها فهي عليها السكن، والله سماه من بيوتهن وهو بيت الزوج، ولكن يثبت ما زال بيتها لأن لها سكنة. قال لا تخرجوهن من بيوتهن، فليس كما فعل الجهال إذا طلق امرأته طردها من بيته ومسكنه، لا، بل يجب أن تبقى مدة العدة لها السكنة ولها النفقة في كل هذه المدة اللي هي مدة العدة. لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرج، كذلك لا يحل المرأة أن تخرج مغاضبة إذا طلقها زوجها أن تخرج من بيته، لأنها ما زالت متعلقة بعقد الزوج وبحق الزوج، ولها والرجل له في هذه الفترة أن يعيدها إلى عصمته مرة ثانية فيراجع. ولا يخرجن. ثم قال جل وعلا إلا أن يأتين بفاحشة مبينة. فاحشة إذا أطلقت للزنا، إذا أظهرت فاحشة مبينة ظاهرة واضحة فعند ذلك نعم هذا يكون فيه إخراج، لكن إذا لم تأتي بهذا. وقيل بفاحشة كذلك بأمر فاحش غليظ، كأنها سبت أهل الزوج، لعنتهم، فعلت نشزت نشوزا عظيما، فعند ذلك ربما يجوز
يعني إخراجها، ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة. ثم قال جل وعلا وتلك حدود الله، يعني هذه الحدود التي يبينها الله تبارك وتعالى هذه حدوده. ولعل الإشارة بقوله تلك وهو إشارة بالبعيد أن هذا أمر يعني عظيم وكبير، فهي حدود الله، يعني الذي حدها على هذا النحو هو الله. كون المرأة تبقى في بيتها، كونها لا تخرج بنفسها ولا يخرجها زوجها، كون العدة هذا الأمر المحدد، كون أن العدة يجب أن يكون الطلاق في بداية الطهر، كل هذه حدود الله. قال وتلك حدود الله، ثم جاء الوعيد على التعدي فقال جل وعلا ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه. الذي يتعدى هذه الحدود فقد ظلم نفسه، يعني أنه ارتكب ما يظلم به نفسه وظلم نفسه، وذلك أنه عرضها لعقوبة الرب سبحانه وتعالى، عرضها لعقوبة الله تبارك وتعالى، كتب عليها ذنب، وهنا ظلمه على نفسه. طبعا لم يظلم العبد إذا أساء وإذا تعدى الحدود، لا يظلم ربه وإنما يظلم نفسه، لأن أثر هذا وجريرة هذا إنما على نفسه، فقد ظلم نفسه. ثم قال جل وعلا لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا، لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا في أثناء العدة، فربما أن الله تبارك وتعالى يعني حنن قلب الزوج على زوجته مرة ثانية، ربما أن هذه المرأة كانت السبب الذي وقع الطلاق، تنبهت إليه وراجعته، أصلح الله تبارك وتعالى فيما بين الزوجين، فيراجع الرجل يعني امرأته في هذه الفترة. لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا، من رجوع يعني الزوجين بعضهما إلى بعض. لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا. ثم قال جل وعلا فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف. فإذا بلغن أي المطلقات أجلهن، الأجل الذي حدده الله تبارك وتعالى وهي نهاية العدة، وطبعا المقصود هو يعني قرب وصول الأجل، وإلا فإذا وصل الأجل بالفعل فإنه خلاص المرأة تكون قد يعني بانت من زوجها. فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف، أمسكوهن بمعروف ليرد الرجل زوجته إليه لكن بمعروف، ليس للمضارة، فيطلقها حتى إذا وصلت إلى قرب نهاية العدة يقول راجعتك، وراجعها إنما ليمسكها إضرارا لها وليس رغبة في يعني إبقاء الزوجية، وإنما يكون الأمر على هذا النحو كما كان الشأن في الجاهلية، فإنهم كانوا يطلقون ثم إذا شرفت المرأة على يعني الخروج من العد يرجعها مرة ثانية، لا يزال يفعل هذا الفعل، يطلقها وإذا شرفت على نهاية عدتها يراجعها وهكذا. فالله تبارك وتعالى طبعا جعل يعني الطلاق مرتان، قال الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. وكذلك في هاتين المرتين لا يحل للرجل أن يعيد امرأته إلى عصمته مرة ثانية وهو يقصد المضارة ولا يقصد يعني إحسان العشرة والبقاء. قال جل وعلا فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف بخير، بدون يعني ضغوط على المرأة وبدون شروط زائدة ونحو ذلك. فأمسكوهن أي أيها الرجال بمعروف أو فارقوهن بمعروف، فارقوهن بمعروف لتنتهي العدة ويكون ثمة الفراق كذلك بمعروف، بدون إساءة وبدون سباب وبدون شتائم وبدون تقبيح، بل كذلك بمعروف بالأمر الذي عرف الله تبارك وتعالى عباده الصالحين فيه من الخير. والله لا يأمر إلا بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى سبحانه وتعالى، فلا يأمر الله إلا بخير. أو فارقوهن بمعروف. ثم قال جل وعلا وأشهدوا ذوي عدل منكم، أي إنه على يعني العودة أن يعيد الرجل امرأته إليه أن يشهد ذوي عدل، اثنين من أصحاب العدل،
والإنسان لا يكون عادلا إلا إذا كان مؤمنا متقيا لله تبارك وتعالى من أهل الصدق. وأشهدوا ذوي عدل منكم اثنين، يشهدوهما على الرجعة. وقيل كذلك إن وأشهدوا ذوي عدل منكم الإشهاد على الرجعة، وكذلك الإشهاد على الطلاق، فيكون هناك إشهاد على الطلاق أنه طلق امرأته، ويكون في الرجعة لا بد أن يشهد رجلين حتى يرد زوجته إليه. وأشهدوا ذوي عدل منكم من أهل الإيمان، وأقيموا الشهادة لله. أمر من الله تبارك وتعالى لمن يشهد أن يقيم شهادته لله، قال وأقيموا الشهادة لله، وإقامتها جعلها قائمة مستقيمة لا عوج فيها ولا ميل فيها، لا يشهد بغير الحق، فيكون الشهادة قائمة. وقال جل وعلا لله إخلاصا، ولله مراقبة، يراقب ربه سبحانه وتعالى فلا يزيد ولا ينقص، وإنما يشهد بالحق. وأقيموا الشهادة لله. ثم قال جل وعلا ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر. ذلكم كل هذه الأحكام التي أمر الله تبارك وتعالى بها عباده بالنسبة للأزواج وبالنسبة للزوجات وبالنسبة للشهود، ذلكم يوعظ به، هذا الأمر يوعظ به. والوعظ هنا إنما جاء بهذا الذكر بهذا يعني الأمر مع ما حفه الله تبارك وتعالى به أولا، مثلا من تعظيم الأمر كبداية الأمر بيا أيها النبي، ومن الوعيد في هذا الأمر كقوله ومن يتعدى حدود الله فقد ظلم نفسه. هذا شأن الوعظ، وهو إعطاء هذه الأوامر بما فيها من الترغيب والترهيب والتخويف والأمر بمراقبته سبحانه وتعالى، وعظ منه سبحانه وتعالى. ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر. مفهوم هذا أن من كان لا يؤمن بالله واليوم الآخر فإنه لا يستفيد يعني بوعظ الله تبارك وتعالى له. من كان يؤمن بالله صدق به ويعلم أنه الرب الإله سبحانه وتعالى المطلع على عباده، والذي يأمر ليطاع، والذي سيحاسب عباده سبحانه وتعالى على الصغير والكبير. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. وأن الظلم وإن كان لأي شيء لا بد أن يحاسب الله تبارك وتعالى عليه، والميل والكذب والانحراف، وأن الله يحاسب بالغمزة وباللمزة. فالذي يؤمن بالله سبحانه وتعالى، وهذه صفته جل وعلا، ويؤمن باليوم الآخر، وهو اليوم الذي يكون فيه هذا الحساب، يوم القيامة الذي يلتقي العباد فيه بربهم سبحانه وتعالى ويحاسبهم، وأن الإنسان معروض عمله كله عند الرب سبحانه وتعالى. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرة، وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا. من سوء أي سوء، وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا، ويحذركم الله نفسه. فهذا أمر العرض على الله تبارك وتعالى، العباد فيه معروضون على الله، وكل سيحاسب على عمله وإن دق هذا العمل، حتى لو كان في النيات والمقاصد. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. فقول الله ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر كلمة يعني شديدة في الوعظ، وأن الذي يستفيد بهذا والذي يعني يتعظ بهذا الوعظ هو أهل الإيمان بالله واليوم الآخر. ثم قال جل وعلا ومن يتق الله يجعل له مخرجا، بشرى منه سبحانه وتعالى. هذا تبشير، وهذه الآيات احتفت بهذا التبشير والتحذير. ومن يتق الله يخاف الله تبارك وتعالى، فيحذر مساخط الرب تبارك وتعالى. هذا معنى التقوى مراقبة الله تبارك وتعالى ومخافته التي تحمل العبد على أن يتقي يعني المحذور، والمحذور أن يفعل ما نهى الله تبارك وتعالى عنه أو يترك ما أمر الله جل وعلا به. ومن يتق الله يخافه سبحانه وتعالى يجعل له مخرجا، بشرى من كل ضيق، يجعل له مخرج من الضيق
وأمور الطلاق أمور ضيق. هذا من أمور الضيق، فضيق على الرجل أنه عند طلاقه ما يترتب على الطلاق بالنسبة للرجل شيء كثير، قد يكون له أولاد من هذه المرأة، قد يكون كذا قد يكون كذا، فأمور ديت. وكذلك ما يحصل بعد ذلك من الضيق وديت بالنسبة للمرأة التي كانت في بيت وفي كنف رجل، خروجها من كنفه ومن ديت أصبحت هذا تخرج للضيق. فالذي يتقي الله تبارك وتعالى يجعل له من كل ضيق مخرجا، ومن يتق الله يجعل له مخرجا من كل نائبة وكرب وضيق، ويرزقه من حيث لا يحتسب. هذا كذلك، ويرزقه الله تبارك وتعالى من حيث لا يحتسب. الذي يتقي الله تبارك وتعالى كأنه في كلاءة الله وفي رعايته وفي عنايته سبحانه وتعالى، فإن الله تبارك وتعالى يجعل له من هذه المخارج من الضيق، ثم يرزقه من حيث لا يحتسب. من حيث لا يحتسب يعني لا يظن، وحسبته وظنه أنه يرزق من هذا الباب، فقد يأتيه الرزق من باب لم يكن يظن بتاتا أنه سيكون رزق منه. فإن الله تبارك وتعالى قد يعوض على هذه المرأة بأن تتزوج خيرا من هذا الزوج الذي طلقها، كما قال تبارك وتعالى: وإن يتفرقا يغني الله كلا من سعته. وقد يعوض الله تبارك وتعالى الرجل عن هذا الطلاق كذلك أمرا آخر، كان يكون هو في ضيق في هذا، فيجعل الله تبارك وتعالى له بهذا يعني سبب آخر. فهذه الأمور إذا كان كل يوقع الأمر ويتقي الله تبارك وتعالى، فإن الله تبارك وتعالى تكفل لعباده الصالحين الأتقياء الذين يتقوه، قال: يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. ومن يتوكل على الله فهو حسبه. من يتوكل عليه، يتوكل عليه يعني يجعل أمره إليه سبحانه وتعالى، يوكل أمره إلى الله سبحانه وتعالى. وإيكال الأمر إلى الله لا شك طبعا بقيام الإنسان بما فرضه الله تبارك وتعالى عليه، بذل الأسباب، ثم يكل أمر هذا إلى الله تبارك وتعالى. فهذا معنى التوكل الصحيح، وليس إيكال الأمر إلى الله كذلك في ترك الأسباب المأمور بها العبد، كأن يترك أسباب السعي للرزق، السعي لأي أمر آخر، للجهاد، في الإيمان، في الجنة، في العلم. فلا علم إلا ببذل الأسباب، لا يمكن أن تتعلم إلا يعني بأن تبذل السبب لتتعلم. كمن سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. فتلتمس السبب، تريد أن تحفظ القرآن، لا تحفظ القرآن بدون أن تبذل السبب، لا بد من بذل السبب، بالاتيان بالمصحف، بالسماع من القارئ، من ترديد هذا، من الجد والعناية. فديت والله هو معلم القرآن، الرحمن علم القرآن. وكذلك طلب السنة، أي شيء، طلب العلم، طلب الرزق، طلب أي شيء من هذه الدنيا، طلب الولد، طلب الزوجة، ما يمكن أن يكون هذا إلا بأن تبذل الأسباب. والله سبحانه وتعالى هو الذي يسبب هذه الأسباب، وبيده الخير كله وله الأمر كله. فهذا صحيح معنى التوكل. ومن يتوكل على الله يعني يسلم أمره لله تبارك وتعالى، ويجعل يعني قصده ورغبته ورهبته في الله تبارك وتعالى، ويقوم بما أوجبه الله تبارك وتعالى عليه. قال جل وعلا: فهو حسبه، فهو الله حسبه كافيه. أليس الله بكاف عبده؟ الله هو الحسب، هو الحسب الكافي. حسبك كذا يعني يكفيك. فعندما نقول لإنسان مثلا حسبك من الطعام يعني اكتفي بهذا، أو حسبك من القراءة يعني اكتفي بهذا. يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك المؤمنين يعني كافيكم الله تبارك وتعالى، يكفي كل همومكم وشؤونكم. فمن يتوكل على الله فهو حسبه. الذي يتوكل على الله ويسلم أمره لله تبارك وتعالى فإن الله لا يكفيه، لا يحوجه إلى غيره سبحانه، لا يحتاج إلى غير الله تبارك وتعالى ليعينه، لينصره، ليرزقه، ليوفقه، لا، بل الله تبارك وتعالى هو كل من توكل عليه
فإن الله تبارك وتعالى يتولى كل أموره سبحانه وتعالى. لا يحتاج أي عبد وكل أموره لله تبارك وتعالى أن يحتاج إلى غيره جل وعلا. ومن يتوكل على الله فهو حسبه. ثم قال جل وعلا: إن الله بالغ أمره. إن الله بالغ أمره. أمر الله تبارك وتعالى الكوني القدري لا بد أن يكون، فلا يتخلف ولا يتغير ما قضاه الله تبارك وتعالى قط. وليس هناك إله أو قوة تستطيع أن تغير مقادير الرب تبارك وتعالى، فإن الأمر كله له، كما أن الخلق له سبحانه وتعالى. ألا له الخلق والأمر، فالخلق كله خلقه والأمر كله أمره سبحانه وتعالى. فما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن. إن الله بالغ أمره. فإذا كان أمر الله تبارك وتعالى أمر ما لا بد أن يكون. قد جعل الله لكل شيء قدرا. قد جعل الله لكل شيء قدرا. قدر الله تبارك وتعالى مقادير الخلق عنده سبحانه وتعالى. فإذا كان قد قدر بأن يكون الطلاق في هذا الوقت سيكون كما قضاه الله تبارك وتعالى وقدره. وإذا كان سيكون هذا الأمر من رزق، من إحياء، من إماتة، من أي أمر، فإنه لا بد أن يكون كما قضاه الله تبارك وتعالى وقدره سبحانه وتعالى. ومن آمن بهذا بمقادير الله تبارك وتعالى استراح أحسن راحة، استراح كل الراحة وأيقن كل اليقين وعلم أن ما أصابه لم يكن ليخطئه وما أخطأه لم يكن ليصيبه، وأن الأمر إذا وقع فهذه مشيئة الله تبارك وتعالى أن يقع على النحو الذي يريد الله تبارك وتعالى أن يقع، وليس لأحد أبدا أن يغير شيئا من مقاديره سبحانه وتعالى. ومن يتوكل على الله فهو حسبه. إن الله بالغ أمره. قد جعل الله لكل شيء قدرا. شيء حتى مهما صغر ومهما كان سقوط ورقة من محلها إنما بقدر من الله تبارك وتعالى. إن كل شيء خلقناه بقدر. فكل شيء مخلوق وكل شيء متصرف فيه إنما يقع هذا التصريف بمقادير الله تبارك وتعالى. ثم قال جل وعلا: واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن 3 أشهر. واللائي النساء اللواتي يئسن من المحيض، بلغن السن التي لا تحيض فيها المرأة، اللي هو السن التي يسمى سن اليأس من أن تأتيها العادة المعتادة مرة ثانية. من نسائكم أيها المؤمنون إن ارتبتم فعدتهن 3 أشهر. إن ارتبتم في عد العدة، لأنه قد في هذا الوقت ربما تأتي العدة في غير أوقاتها أو تتأخر أو تأتي مرة في لا تنتظم كما كانت منتظمة حال قوة المرأة وشبوبيتها. فقال الله تبارك وتعالى: فعدتهن 3 أشهر. تكون عدة الطلاق 3 أشهر منذ بدء العدة. واللائي لم يحضن، كذلك المرأة إذا كانت قبل الحيض صغيرة السن ما حاضت بعد، ثم إذا طلقت فإنها تعتد بالأشهر بدلا من الاعتداد بالحيضات. وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن. أولاة الأحمال أهل الأحمال، المرأة الحامل فإن عدتها هي وضع الحمل، سواء كان أقصر من هذه الأشهر ولو ساعة. لو طلقها وهي حامل ثم وضعت بعد ساعة فقد انتهت عدتها، أو أن يكون طلقها في بداية الحمل فلا بد أن تنتظر حتى تضع حملها. ثم قال جل وعلا: ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. نقف هنا إن شاء الله، ولعلنا نعود إلى بعض أحكام هذه الآية إن شاء الله في الحلقة الآتية. أستغفر الله لي ولكم من كل ذنب، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.